والله العنوان متاع النوت متاع البودكاست هذايا هي جرابة صافي. جو بونس انه ترونش داز اللي باش نبدا خاطب فيها توا في البودكاست هذايا تتراوح من 12 سنة، خاطر والله الصغار عندهم تليفونات مكتب. صاحبي كانك في المكتب الرسمي يحسبني خوك الكبير ولا ولد حومتك وركز معاي، كانك معناه في الكوليس كيف يحسبني خوك الكبير وركز معاي، وكانك في الليسي معناه يحسبني خوك نورمال وركز معاي، وكانك معناه اكبر مني معناه قريب تدخل الفاك ولا دخلت الفاك في عوامك الاولى كيف صاحبي زاد ركز معاي. وللاسف مش حجر ليك ولا حاجه، اما قاعد نرى في عباد عمرها في 28 و27 نتصور انا حتى نصايحي هذوما اللي باش نحكي عليهم توا ينجموا يفيدوا. البودكاست هذا انا كما نقولوا من قلب القلب وفيزيون هي وراي في الاخر. كيفاش انا شنيا نرى انه لازم الشاب معناها كما نقولوا نصايحي لاصحابي الشباب اللي بالرسمي. ريت كما نقولوا تو انا عندي ليسته نتاع 12 نقطه باش نحكي عليها، ريت هذوما الكل نحكي فيهم في الكوتيديان نتاعي مع اصحابي كيف نحب ننصحوا في موضوع. اول حاجه اللي قلت لك عليها اصحاب، واهم حاجه هي نبداو بها الاولانيه، رد بالك وما تبعش الخروط به. يقول القائل شنو قصد بها وكلمه يقولوها لك امك وابوك ديما، ما يجي خلينا نشوفوا معناها امك وابوك عندهم اكسبيريونس وخليتهم يقولوا لك الكلمه هذيا وهما يقولوها بطريقه معينه انت ما تفهمهاش، ما خفهمها لك انا. انت توا اعمل ريكاب لروحك كانك عمرك بين 18 مع 16 17 15، اعمل ريكاب لروحك وشوف روحك عندك شكل اللي باد هابتس، عادات سيئه معناها فيك انت. كي تشوف معناها في روحك نقولوا مثلا انت تتكيف توا مثلا، يجي عكس كي تبعت تقولوا احنا خلطة نظيفة من صغرك، نقولوا احنا خلطة متاع سبور وخلطة متاع منعرفش انا متاع قراية وكذا، يارك ممكن ما طلعتش تتكيف ولا حاجة. على سبيل المثال راه معناها مش خاتيني حتى الموضوع هذا، فهمتني؟ ما نحكيه واحنا على سبيل المثال. انا قلت لك مثلا دخان فما حاجات انت تعرف انا نعرف كيف موجودين، فما حاجات ما اخطر شوية منك كامل، فهمتني فاش نقصد؟ كي تشوف تلقى اي عادة سيئة عندك تلقاها ديما جاي جرار خلط سواء قدام الليسي صحابك اللي يقعدوا من تيلي في المكتب، انت وكبير توا جموع اللي في القهوة كذا، فهمتني؟ في الفاك ولد بابا جايين بالكرهبة، فهمتني؟ ما غاديك ماركة سهريات وكلوبات. نحكي لك انا برشا كليكات وبرشا انواع متاع خلط والعباد راه تفهم راه. ونقول لك حاجة صاحبي انا وليت نعمل بها هكا، نقولوا انا مثلا تعرفت عليك شويه الرتيب نتاع اصحابك وش كنت خلت راني انا نجم نعرفك، خاطر لو فرضا تكون شيء انت احسن واحد فيهم راك انت معني عندك سقف معين نتاع نولج ولا نتاع فكر ولا نتاع عندك سقف معين نتاع استيعاب قد الزون نتاعك، خاطرك ما نجمش ترتقي بروحك. النقطه الاولانيه اهم حاجه ما تتبعش الخلط. في خلط كيف باش نلقاو خلط مخلطه وفيها بنات وبرجولية ذي نصيحة الوليد، خاطر باش نجي ننصح البنات ممكن نتصورش به تحسوني مش كلام يوتيوب اللي نقول فيه ريال مورا وهذيك علاش خاطر قاعدة نحشمه من بعضنا. صاحبي كلنا نعرفه مش باش نطول فيها برشا ونصور ميساج واضح. الوليد معناها بالنسبة لبنات الناس حاولوا معناها بنت الناس هذيك بايها بعثها باش تقرأ، نحاولوا معناها ما نتخطاوش الحدود، نحاولوا معناها ما ندخلوش في العفس، معناها ما ندخلوش في تحتيم مستقبل متاع عباد. واضح كلامي من واسع خاطر دخلتوني بعد، خاطر هذا موضوع كيما نقولوا ديليكات شويه والعباد فهمتني ومش لازم نزيد نحكي، خاطر انا اكد لك اللي 70% من الديسكور متاع ولاد صافي قاعده ولاد صافي يقولوا احنا راهو على المواضيع هذو معناها برجولية برو. خليك في النظيف ديما، خليك في السيف زون، ما تخطاش خطوط معينة وربي يبارك لك وربي كيف من شيء أخرى. البنية نرجو كأنك طفلة تكون عندك شوية أنوثة وقدر وما ترميش روحك على الولاد وما تحاولش تظهرك الطفلة اللي مخالطة هيك تعرف برشا أولاد وواحد باش تغزل صاحباتك الآخرين. راهو مش حاجة مزيانة لو كنت يبدو عنقوا فيك 6-7 أولاد، راهو ما حاجة رديانة راك ما تعجبش، راهو بالعكس راهو يقول عليك كلمة نعرفوها الناس الكل راهو كذا وكذا، راهو ما تصورش روحك حاجة كبيرة. حاول ديما يكون عندك شوية أنوثة ورزانة وابعد ولم روحك وخليك معناها محليك وتنجم تعمل ريلاسيون مع أولاد معناها كأصدقاء كقرايك كل شيء من غير ما تعمل تتيح القدر وتحتفظ طفلة شهلولة وتعرف 10 أولاد و20 طفل وتعرف ليسي كامل وعندي ريلاسيون طولهم نهارين وشهرين وجمعة. حابين نقولوا معناها ما تتبعش الخلط، الولاد معناها يسترجلوا
قال لي ايه لحظة، بما انه قلنا يسترجلوا ذي معنى نقطة مهمة برشا. كون راجل صاحبي اكسب العباد، كأنك تخدم معنا في قهوة ولا تخدم في عطار ولا مثلا نعرفش أنا، اكسب العباد، مثلا اكسب كليوناتك متاع القهوة، ما تكسبش عارفك، راهو يدومولك العباد وما يدوملكش عارفك. كأنك انت صاحبي على خاطر جرت طفلة غزلت لك بعد صحابك، كيف صاحبي. فما عباد اللي تنجم تدوملك، وكان الزوز وكان صحابك ما يدوملكش تنجم تدوملك، اعمل اللي ترى صالح صاحبي، اعمل اللي معناه كيما نقولوا عبد يدوملك. ديما صاحبي كون راجل مع اللي يسترجل معاك، وحاول ما كيما نقولوا حتى الطفلة ما كيما نقولوا تسترجل بالمعنى المعنوي، انها تكون كابابلية، انه عبد يكون كابابل، ويكون يتحمس وليه ويقبل ضغط راجل مسترجل في تفكيره معنويا. خاطر الرجل وكما نقولوا ذي اتيتيود، راهو مش كلمة تقال، افهم برشا ذكورة، ولكن الرجال قليلون وقل الرجال في هذا الزمان، والراجل راه عنده برشا متطلبات. ياسر الراجل خويا الغالي تعديوا على النصيحة اللي بعدها بصفتكم معناها التينيجرز، وقاعد تحسني كل ما نبعد علي الموضوع يعاود يرجع لي، خاطر ذي نسق الكتابة متاعي معناها كي اللي نبعد ونرجع لي الموضوع، ما نحبش نكثر عليه فردوز. مي الجنسين ما تصحبوش عباد توخركم، وكنت نحكي ريلاسيونات الكل معناها من الفريندز البروذرز للاخرين هذوكم الكل، حاولوا ما تكونوش في ريليشن شيب تربطكم، حتى ريليشن شيب بعباد توخركم. علاش؟ دخلت في عبادهم ميل، انت عندك نيفو كونستون تاع قرايه طاح به. انا قصيت توا خاطر حكيت على ترو ستوري نتاع عباد نعيش معاها توا، باش نبدلها توا مره اخرى. قلت معناها عرفت عباد كانت في السبور لاهيه بروحها، تبعت خلطه نتاع فساد، ما خرجت من السبور وتعبت برشا، وبالسيف ما هو معناها كيما نقولوا سلكت امورها من بعد. اللي حبيت افهمكم انه ما تروتش روحك بعباد معناها تخليك انك ما تقدمش في الحياه، انك ما تفيدكش، بالعكس توخرك باهي، توخرك. ولو انت عندك نيفو كونستون في حاجه جوك باهي فيها تيحوكهم باهي. نصيحه اخرى ولا موضوع اخر، نقصوا من الجبير والتفوريخ. ممكن جبير وتفوريخ كلمه كما نقولوا مستعمله باش تنسلتي واحد بها، ولا ما عرفش باش تقلق بها عبد، ولا باش تبروفوكيه جبر يا فرخ. الجبير شنية هو كما نقولوا في المخ، منيش نحكي على اوتفيت، انا نحكي على مخ، نحكي على عبد سلوكه. بهريتني انا كمستعبيرة تلقاني ناكل في اللوحة متاع القهوة ومبزع في السكر، فك المحبس اللي بحذيه في القهوة، مش هذيك هو نقصد بيت جبير، هذيك منعش حاجات تافهة قاعدة تصير. نحكي عبد مخه جبري، كيفاش يرى انه الحكاية ما تفض كان بالعرق، هذاك مخ جبري. هذاك يوصل 30 سنة أو تبكي عليه وتسفل قفة، يوصل يا ربي 20 سنة، علاش 30 سنة؟ في نجم ممكن 10 سنين هو يعدي من الغيظ. الجبير نحكي عليه في المخ. واحد يا صاحبي مثلا كيما احنا نقولوا لازم يكون كيما نقولوا متهذب لكل مقام مقال، أو أنا كيما مانيش كيما نحكي في البودكاست، كيما نحكي في القهوة، كيما نحكي مع بابا، لكل مقام مقال، مش نتجوبر أنا ونتعامل بنفس المانير مع اللي يسوى ما يسويش. فما كيما نقولوا لازمك تكون عبد رزين شوية، ذي جبير ذيك التخفيص، ذي هو الفعل الخايب، وعكسه بيدو تفوريخ أكد سهويك ودر شنو وما كيما يفدلك ويتفورخ ويدز ذي وهو فرح في ذي هو مازال يجري. عندي طفل نعرفه نديدي والله يا صاحبي ما طفل 2005 في الليسي مازال يجري في الكور يا صاحبي، مش تفهم فاش نحكي لك. جبير نحكي عليه في المخ وتفوريخ في اللاتيتود. ومشكلة وين تلقى عبد عنده الزوز، كارثة يا صاحبي كبيرة. راه بالرسمي عبد هذي بعده خرجوا من السيركل متاعك اصلا. نصيحة اخرى سيب العباد، دع اترك امر الخلق للخالق، ما حاش تدخل في حاجة ما تعنيكش. فما فرق بين انك تعطي رايك في حاجة طلبت منك، ولا انت لازم تعطي رايك ولا لازم تنصح، وبين انك تتدخل. كيفاش نحكي ذي حتى لو ريت النصيحة ذي شاملة الأعمار الكل. ومراد الروج أكثر عبد هنت لهم العباد هذوم برا، تفرجوا في سكتشات في الريز اللي عم فيهم عليها، تلقاك خشمه طويل هكا ولا يمثل. باش نحكي لكم سكتش مراد الروج كيفاش خشمه طويل، وقتيش برج بقلاوة، درشنية، قديش جبت معدل، ودرشنوا وبوك شعمل. تلقاه مدخل روحه في كل شيء، ناس يقلق في العباد. ممكن تحسوها حاجة تتعدى ذي، ولكن بالرسمي واحد اذا نقولوا عنده الهوس انه يدخل روحه في كل شيء، وديما يتكنس ويغزر ومديديه يا برو العباد كرهتك، ما تحبش تحكي لك ماكش باش تدز معاها انت، والله باش يجيب صغير ماكش انت باش تشري له حق الكوش يا صاحبي.
يجيني واحد مثلا العائلة في العائلة، وانا اقول انا في صحاب بابا، ولا في صحاب ولا في ولاد الحومة الكبار اللي يعرفوا بابا، ولا رجال كبار، ولا مثلا نقول لك صحابي متاع انا وصغير، واه مش تابع اش عامل فك الحكاية، ورينيك راهو فك ستوري وادرى شنية، انت كي دخل روحك. انا كي جيت تعنيك الحاجة اني جيت حكيت لك اني علاش تحب تعرف، علاش نرفزت، خاطر انا خاطر من العباد اللي قلقني العباد بسيفتي معايا، نكزيستي برشا قدامهم، نتحرك برشا في 1000 موضوع، راهو بالرسمي فديت منهم العباد هذو.